احنا محتاجين نكثف العمليات داخل بغداد، وهسه مثل ما شفت النتيجة بعينك، ما حد يقدر يحقق لنا المطلوب غير ابو صهيب. أبلغني مولانا الخليفة بأن تبدأ التحضيرات لعملية فتح بغداد، وهذا المخطط يبدأ بتنفيذ 35 عملية تفجير قبل الفتح. الله أكبر! ثقيلة، إذا تنفجر صوتها لك هاي الناس الأبرياء شنو ذنبها؟ يقطع أكبر سالفة. لا لا. هاي أكثر المناطق ازدحاما بالأسواق. بس لازم نختار الوقت المناسب. طلقة واحدة بالراس حصرا. Bonjour. Oui, elle était bien. كل المنافذ والسيطرات داخلين بحيطة وحذر. لازم ننتبه لوضعنا الداخلي. أنا مرة محمداوية بتفالح الصيهود أو زلمتي حارث السوداني. انت دفاع له داخلية. أنا أكبر غبية بالدنيا، كنت أشوفكم صح أنبياء. احنا الحل، احنا السبب، احنا المشكلة. الدولة الإسلامية عندها شباب وعقولهم أبدا مو سهلة. انت منو حتى ترفضين تحضرين محاضرات ام انس؟ الباقيات أشد وأقسى.